خلينا نأمن على الغدا. هلا thank you so نظفت لي اول 2 كيلو بالفروج، حطيتهم هون، شوفوا هدول تنظفوا صار امورهم تمام. هلا دندونتي رح تقشر البطاطا ونقطعها. هلا فكرة اعمل اثنين، طريقة فروج بطاطا على طريقتي، والطريقة الثانية على طريقة ماما. يلا حبيبي جاي. جبت هون شوية اغراض كمان، هدول كرواسون على ال baby للولاد، وكمان جبنة كانت تقريبا مخلصة عندي. واخيرا واخيرا يلا جيت، واخيرا كمان لقيت من الحليب اللي انا بستخدمه. ما بتخيلوا هذا قديش طيب مع القهوة اللي انا بشربها. الحليب الثاني ما نكهته مو مثل هذا ابدا، مو طيب. وهدول كمان جبت منهم بالفراولة والكيوي، وجبت بالفراولة بس كمان كتير طيبة. فراولة لا بس فراولة هاي باينة. هذا كمان كتير طيب نفسه، بس انه هذا هيك اكل زبادي، عرفتوا؟ هداك الشرب. هدول كتير طيبين. هون جبت للاولاد هدول مشان المسبح، وجبت لهم هاي يعني جاي للاثنين، عرفتوا؟ فيها انه ميكي ماوس وهي والميكي كمان، عرفتوا؟ هدول هلا بعطيهم. وجبت رز كمان، لقيت هذا الكيس الكبير. يا بنات يا سكر نبات، ليش منكم مشغلين التكييف؟ كتير شوب. وليه شغلته شوب. يلا تعالوا لحتى نبلش. هلا انا الوصفة اللي بعملها بحط الفروج ني، البطاطا نية. الوصفة اللي بتعملها ماما بتعملها بدها تقلي البطاطا، بدها تسلق الفروج، يعني فكرة انها نفس الوقت بياخذ تقريبا يعني. بس خليني اشوف ماما شو بدها. الاولاد يا عمري انا شو مبسوطة. بس رح اعمل، قالت لي ماما ماما ما بدها تعمل، هي ما لها خلق. قلت لك انا بعمل على الطريقتين يعني، قال اعملي اللي بدك. نزلي القلاية كمان، قلاية الزيت. ايه دي شوف شوف برا شوفت مزبوط، وانا بس شفت هيك الشوب يا ريت هلا على خرج سباحة. فشفت المسبح اللي باخده للاولاد هيك يعني بيتسبحوا فيه بالبيت، ريتشو على باله يجيب مسبح كبير، عرفتوه؟ بس قلت له هلا يعني بعدين ما توصي عليه ويجي، بس انه هذا الاولاد بيتسلوا فيه. قالوا بده ياخده كرمال الصيد، انه يصيدوا فيه اللعبة اللي جابها، مو هيك البركة الصغيرة. فقالوا نجيب بتكون انه لا ما مشكلة يعني. بس قال نانسي اشتغل، بس قال نانسي اشتغل. لاحظتوا؟ عم ينفخ لها للاولاد. يا عمري شو انبسط. جبت كمان زرعات هيك ورد. اوه لك بس حلي عني. جوعانة هيك، تعرفوا رح اعمل شيء اكله، بتعرفوا؟ اكل كرواسون عن جد ما بعرف. يا عمري الصبح يلا احسن. الصبح مو اكله شيء، انا جوعانة. ايه حياتي، خبرتني الدكتورة عن جد بكرة بيكون صار لي شهر تماما. نعم. فضحونا الأولاد. ده أنا كمان بدي بطاطا يا عمي، هي ما رح تكفي. ريتش بده يعمل كبدة، أنا ما كتير بحبها. جبت لنا ولا؟ تعال نسوي قسم قسم. خلص فروج؟ ايه فروج هاي. بس هاد؟ ايه. اوف. طيب يلا لكن لا تعي كفي عني دانا، خلينا نكفي شغلنا. كلنا دبابيس. انا شايفة هذا حتى مع الفروج الجديد. ايه ايه هذا all something so. هذا all. Okay. Yeah, yeah. Before you give two, now give madam one, three. ايه ثلاثة. حسيته قليل عن جد قليل. دانا جيبي لي طاشة الدبان لانه هي فززت لي عصبي عن جد. بالنسبة لأجمل حمالة من طريقتي ترى. والله صغار الفروجات. يمكن ما في charge. ما في charge؟ إيه، لازم charge. عملتهم بالنص. دانا جيبي لي صحن فروج من اللي جبتهم. ما حسيتهم قليلات وكثير عندي هم بيحبوا الفروج البطاطا.